حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، والله ياخذ فيهم الحق. وهنا غادي نقول لكم البنات، الدراري وخويا واختي، حضيوا راسكم من هاد الاشياء هادو، حضيوا من راسكم. هادشي اللي طرا ليا يكون عبره لكم حتى نتوما. ولكن الحمد لله، الحمد لله، كما تنقول ديما، ملي كتكون عندك رضات الوالدين كتوقف معاك. غنعاود لك اختي هنا كلشي شنو طرا، وراني كنت نشجع وبالاعصاب وبال stress، ما اش غنقول لكم، لا اله الا الله وصافي. المهم انا غادي نقول لكم الراي ديالي، وخليوها لي في les commentaires وقولوا لي الراي ديالكم نتوما، واش شي وحده طاريه ليها. المهم انا اول مرة غادي طرا لي هادشي. حنا عارفين ملي كتقطعي billet ولا ملي كتمشي لاي دولة كتخصك تحضري ساعتين قبل، d'accord. انايا في هذا ال voyage هذا ولا هذا le vol هذا، انا ما كانش عندي bagage، عندي غير sac à dos. راه déjà شاركتو معكم sac à dos دايرة داري، يعني ما enregistré ما نصيفط تحت الطيارة ما والو. جيت ساعة ونص قبل، تخيلوا ساعة ونص، اقسم لكم يمينا ساعة ونص قبل جيت لقيت واحد جوج نقافات جالسين هكايا وشاعله l'écran وكلشي. قلت لها اختي راني ها ال billet ديالي، غادي نمشي لكليرمون. قالت لي لا سالينا. قلت لها اختي الله يجازيك بالخير، الله واللي بقى فيا، اقسم لكم يمينا انني هضرت معاها بهذه الطريقه: اختي الله يرحم لك الوالدين، شوفي اختي راه عندي وليداتي وجيت على une semaine، ودابا شوفي على كي شي مساعدة كيفاش ديري معايا. قالت لي سالينا، قلت لك سالينا هكا. قلت لها اختي عيط لي ال responsable ولا شي واحد، ما يمكنش الطيارة غادي تمشي حتى ل 11 و50 ودابا راه 10:15، راه باقا ساعة وربع. قالت لي لا. انا باقا واقفه، جا واحد الدري، تا هذاك الدري نفس الشيء، جا واحد الراجل نفس الشيء. شوية قالوا لنا، مشيت قلت صافي الليلي هالي غندخل في الديوانه. وصلت حدا الديواني، قال لي اختي ال billet ديالك ما مسينياش، ما غاديش نقدروا ندخلوك. يا ربي يا ربي كي غندير؟ قلت له دابا خويا شنو المعمول؟ راني مشيت عندهم. قال لي شوفي سيري طلبي، قول لهم يعطوك un responsable، هذوك اللي برا هذوك راه شركات، حنا ما عندنا حتى يد معاهم، قول لهم يعطوك responsable. مشيت رجعت تنجري، اختك عروقاتها كتساكف ودايره ال sac à dos والاعصاب وال stress، هوك تندير تنقول ما يمكنش ما يمكنش، كون كانت باقا ليا نص ساعه، واخا ساعة وربع. رجعت طلبت بنت اخرى عاوتاني حتى هي Ryanair، الله يعطيهم مصيبة في هذا النهار. قلت لها اختي الله يجازيك بالخير، تقدري تعيطي لي responsable هو كذا؟ قالت لي لا، انا مسؤولة على هذا الصف، انت يا سير عداد. قلت لها اختي راه ما بغاو يعيطوا لي حتى واحد. الدري ورايا تيقول اختي عيطي لنا غير responsable. قالت non non. شوية مشينا ثاني حتى للراس، سولنا واحد البوليسي، قال لي اختي راه هذاك البويبه هذاك راه تما كاين كيكونوا كاع les responsables تما، تعيط لكم لكاع les responsables l'accueil. مشينا عند مولات l'accueil، بقينا نطلبوا فيه، انا نطلب والدري مسكين يطلب والراجل يطلب. الراجل يقول لها اختي انا ما مشيتش، غتخرجوا لي على خدمتي، راه باقا ساعة ونص، راه عمري ما شفت هذا الشيء. راني كنا جايين le retour، راني جلست ساعه، نص ساعة عاد مشيت للمطار. اختي ولينا بقينا نطلبوها، شافتنا مسكينه بقينا فيها، عيطت هزت التليفون، قالت لها allô oui، وراه عندك غير ثلاثة وما عندهمش ال bagage، صافي دوزيهم. هي بقات تطلب بلاصتنا، قالوا لها صافي سيني ليهم. خرجت ال cachet سينات لينا اختي في هذوك البياعات، درت العرقي هاه صافي دزنا، دوزنا الديوانه صافي دزنا. انا داك الدري والراجل، الراجل قال لي والله حتى غادي نكتب عليهم des mauvais avis، غنمشي نكتب. قلت لهم انا والله حتى غادي نقول لهم، لان ما يمكنش هادشي اللي داروا، حقره، اقسم بالله الا ما حقرونا وكيشوفوا فينا بحال الطريقة زعما استهزائيه. صافي دخلنا دزنا، والمشكل شنو قالت لنا هي؟ قالت لنا دوك اللي لداخل صافي راه دخلوا، صافي ما عندناش، حنا ما كندخلوش. وصلنا عند بالها صافي رجعت علينا. ومنين وصلت لقيتها في الباب l'embarquement، شتي قبل ما توصلي الطياره، الطيارة برا، عندك داك الباب l'embarquement كيدوزوك كياخذوا من عندك ال billet. بقينا واقفين، وصلت لقيتهم هما بجوج. عرفتي ملي شافوني، اقسم بالله ملي شافوني انا والدري ورايا والراجل تصدموا. قالت لي ها ايوا انت دزتي. قلت لها بلاش داك، قلت لها بلاش داك ندوز. ودزت بطلع حرام، قلت لها حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. هكا دزت انا واقفه، واحد البنت ورايا، ديك البنت ما كنعرفها ما كتعرفني، بقيت نتسنى. وصلت الوقيته حلوا لنا السميطه، قالوا دوزو، داز كلشي. قال لي انت، جا واحد ال responsable قال لي انت اجي. بقيت نقول شنو كاين ثاني؟ قلت له انا خويا اش كاين؟ قال لي راه ال billet. قال لي ما عندكش جوج bagages، عندك عا bagage. قلت له خويا هذا راه ماشي جوج bagages، هذا ال sac à main ديالي وهذا ال sac à dos، وهذه هي الثالثة من مرة وانا كنجي فيه وراه رجعت فيه. قال لي شوفي من الاخر، هو كتيهضر معايا، اقسم لكم يمينا انا البنات كنت قاده نشجع ديك الساعة بالاعصاب والرعده وقلاني انا الاخر. قلت له خويا رانا جيت به كيفاش؟ قال لي وتقولي دخلي باش جاب لي داك زعما، قال لي دخلت ال sac à dos دخل. قال لي وراه هذا زايد عندك. قلت له دابا شنو بغيتي ندير؟ قال لي حيدي داك الشيء، بقى عندك bagage واحد، ما عندناش كي نديرو. انا بقيت تنتفتف، كنت جايبه casque لبنتي هرستو بالاعصاب، ما نقول لكمش وحق الله العظيم الله ياخذ فيهم الحق. بقيت تنقلب كي ندير الحوايج، والله ترمي ما je m'en fous، ما كنت جايبه حتى شي حاجة valeur، واحد جوج تريكوات اللي شريتهم لبناتي، قلت الله ترميهم. شوية ما واحد الدراري جايين تما trois jeunes جايين، حبسهم، قال لهم انت عندك ال sac كبير. الدري بقى يقول له، قال له انت ملي كيكونوا des Français ما كتحقروش عليهم، حنا العرب كتحقروا علينا. بقى عليه ال français كي respecter و، قال لي respecte quoi. شوية انا قلت له خويا الله يجازيك بالخير، الله يرحم لك الوالدين، خليني اخويا نمشي، راه عندي ع sac à main ديالي دايرة فيه بزطام ودايره فيه la trousse ديالي وصافي، كي غندير لهذا الشيء؟ قال لي ما عندي ما ندير لك. وهما اللور دايرين بحال النقافات وكيديروا فيا زعما ها كيديروا فينا شويه. الدري اللي هذوك ثلاثة الدراري كان واحد فيهم زايد عنده ال bagage، فرقوه جوج، بقى واحد ما عنده والو. قال لي اختي il est où le problème؟ قلت له خويا عندي. قال لي راه الساكامه، هز الساكامه. عرفتي منين هز لي الساكامه؟ الشيء الاخر، اقسم لكم يمينا كنت عندي ديك الساعة الفرصة نصوركم. تشوف زراك زعما، قلت لهم الله ياخذ فيكم الحق. طلعنا، كي طلعت من جهة حدا ديك البنت اللي كانت ورايا، قالت لي اختي راه شفتها منين دوزتي عطيتيها ال billet، مشات دار الدوره، مشات عنده هضرت معاه وكتنعتك ليه زعما راه هذيك خيتي راه شنو قالت لينا، ودابا زعما en gros المهم انتقموا منها ولا ما نعرف. اي والله ياخذ فيهم الحق. زائد حاجة اخرى، حضيو راسكم من ال bagage مع Ryanair. راه طلعنا حتى الطيارة وهبطوا واحد لانه قالوا له ال bagage ديالك ما دايش. يعني الله يعطيهم مصيبه، وخا رخاصين الله يعطيهم مصيبة تصيبهم هذا النهار.